تفضلي جزداني. لقطوه؟ لقطني. لقطوا الحرامي؟ لقطني. خلينا نتلفن للدرك. لا لا ما لقطني. ما هلا قلت لي لقطوه. لقطني بس رجع هرب. كيف تخلوا الحرامي يهرب من بين ايديكم؟ لا نحن ما خليناه. هلا اعملي معروف ميرا، شوفي في شيء ناقص جزداني. ميرا؟ كيف عرفت اسمي؟ امبارح مش كنتي سهرانة ب night club انت؟ مش ضيعتي شال وانا جيت اعطيتك اياه؟ تذكري؟ انا طيب هديلي لشوف، هديلي. عفوا بس حضرتك بوليس ها؟ لا ماني بوليس انا. ميرا شو في عم تعطيني الاغراض كلهم؟